شركة ام تو باك لماكينات وخامات التعبئة والتغليف. بنقدم لكم مكبس أحمر موديل 224 مكبس حراري. نجربه على حاجة زي كده. عندي عبوات النهاردة، العبوات اللي هي الإزاز دي هنجرب عليها الطبة اللي هي بالشكل ده، اللي هي جزء ورق على جزء ألمونيوم. ده الورق على ألمونيوم، تحط على الشفة من هنا كده، وبعدين بدخلها تحت المكبس زي ما هنجرب دلوقتي ونشوفها اهو. مجرد ما بدخلها كده وبالمقبض ده بنزل عليها تقريبا 4 ثواني او 3 ثواني على حسب الخامة الالومنيوم، بتتحدد يعني من اول عبوه اهو. بلاقيها لحمت وبعدين الورقه فصلت تلحم. لو انا قلبت العبوه كده عشان اجرب اشوف التسريب، مفيش حاجه. انا مجرب على ميه اهو، مفيش تسريب ولا اي حاجه. عندي عبوه تانية برضو هجرب عليها اللي هي العبوه دي. اهو مجرد ما انا اجيبها كده. طبعا انا عندي رجلاش يعني انا عندي رجلاش هنا في الاول. المكبس ده بيعمل معايا ايه بقى؟ انا بعمل عليه كل العبوات، سواء كانت عبوه كبيره زي كده بظبط لها المسطره بتاعتها من هنا، من ورا من هنا كده. في حاله لو العبوه صغيره زي كده باجي على المسطره من هنا اللي هي الماسوره دي، في مسمار من فوق اهو وفي مسمار تحت. ده يعتبر زي رجلاش موجود عندي. على حسب مقاس وارتفاع العبوه، بقدر احدد طول المسطره اللي موجوده دي او طول الماسوره اللي موجوده دي على مقاس العبوه اللي موجوده. مكبس حراري لحام الطبات على العبوات بمختلف انواعها، سواء كانت عبوات بلاستيك او ازاز، موديل 224 ام تو باك. زي ما شفنا احنا جربنا عليها اللي هي كانت العبوه الاولى دي. مكبس حراري موديل 224 مقدم لكم شركه ام تو باك لماكينات وخامات التعبئه والتغليف.